حبايب الحلوين، عصفور زرزور، تعرفوا تعرفوا اول كده ما يشوف مغرور بيطفي النور. عصفور زرزور يضحك ويقول سكر ملح، ابيض اسود، رفيع تخين، طويل قصير. اول ما السكر يضحك على الملح، واول ما الابيض يضحك على الاسود، واول ما الرفيع يضحك على التخين، واول ما الطويل يضحك على القصير، على طول على طول هنطفي النور. والحدوته حدوته دبدوبه، عصفور زرزور يضحك ويقول صباح الخير صباح الخير، الدبه وقعت في البير. الدبه كانت دبه طويله، اطول دبه، ما كانش ابدا فيه ولا دبه طولها. تمشي الدبه تدب على الارض عايزه تهدها، ما هي دبه مغروره، كانت فرحانه بطولها قوي. يا دبه انتي مصاحبه مين؟ الدبه المغروره تحط انفها فوق في السماء وتقول انا مش مصاحبه حد، مفيش ولا دبه قدي، مفيش ولا دبه طولي، وانا ما صاحبش ابدا الا اقصر مني. ويا دبه انتي هتلعبي مع مين؟ الدبه المغروره تحط انفها فوق في السماء وتقول مفيش ولا دبه العب معاه، مفيش ولا دبه طولي، وانا ما العبش ابدا مع اللي اقصر مني. كل اللي يشوفها يسميها ويقول عليها الدبه اللي انفها فوق، الدبه اللي انفها فوق راحت، الدبه اللي انفها فوق جت. الدبه المغروره تسمع وتقول انا اللي انفي فوق، الشاطر اللي يخلي انفه فوق زي عصفور زرزور. ما تيلا بقى تطفي النور. لكن زرزور العصفور يضحك ويقول لنا استنوا بس لما نشوف الحدوتة. توتة توتة ماشية الدبة المغرورة، هي دبة، هو شكل الارض ايه؟ الدبة المغرورة انفها في السماء، عينها في السماء، بالعافية تتكلم، بالعافية تقول معرفش شكل الارض، ما بصش انا على شكل الارض، الارض دي يشوفها اللي هم قصيرين، لكن انا، انا مين؟ انا الدبة الطويلة قوي. دبة قصيرة تنط وتقول يا دبة يا طويلة، والنبي والنبي انت طويلة وانفك تطول الشجرة، شمي كده وقوليلي كده هو ريحة برتقان الشجر ايه؟ الدبة الطويلة المغرورة تقول ريحة البرتقان برتقان. مسكينة يا دبة قصيرة، اهي شجرة البرتقان قصيرة لكن انفك برضو مش قادرة تطولها. طب ده انا، طب ده انا علشان اشم برتقان الشجرة لازم انزل انفي، لا مش هنزل انفي، لكن كمانك دبة قصيرة غلبانة هقولك ريحة برتقان الشجرة برتقان، برتقان الشجرة ريحته برتقان، وبس هو خلاص. زرزور عصفور يسمع ويضحك، دبة قصيرة تنط وتقول طيب يا دبة يا طويلة، والنبي والنبي انت طويلة لو نطيتي انفك ممكن تطول النخلة، شمي كده شمي وقوليلي هو ريحة بلح النخلة ايه؟ الدبة الطويلة المغرورة تقول ريحة بلح النخلة، ريحة بلح النخلة مسكينة يا دبة يا قصيرة، اهي نخلة البلح طويلة لكن من غير ما انط ولا اتشعبط اقدر اشم واقولك ابدا، ده حتى من غير ما اشم اقدر اقولك ريحة بلح النخلة بلح، بلح النخلة ريحته وبلح وبس خلاص. هس، لا ده مفيش غرور بعد كده. ايه رأيك يا عصفور ما تيلا تطفي النور؟ لكن زرزور العصفور يضرب جناحين ويطير ويجري يروح على الدبة ينده يقول لها دبة يا شاطرة، دبة يا شاطرة، عارفة انت شاطرة ليه؟ علشان عرفتي ريحة البرتقال، وعارفة انت شاطرة ليه؟ علشان عرفتي ريحة البلح، لكن لو كنت شاطرة صحيح اعرفي قوليلي هي ريحة السحابة ايه؟ مش انت انفك هناك فوق في السماء؟ خلاص يا دبة اعرفي لي والنبي هي ريحة السحابة ايه؟ الدبة المغرورة تقول وايه يعني؟ انط نطة صغيرة واطلع انفي كمان فوق شوية صغيرة اطول السحابة، اشم السحابة اعرف ريحتها واقولك. والدبة واقفة تنط ترفع انفها لفوق، لكن لا لسه السحابة بعيد قوي،
الدبة المغرورة تنط فوق فوق قوي وترفع أنفها لفوق لفوق قوي، لكن لسه السحابة بعيدة. الهوا يشوف كده يضحك، يمسك بإيده السحابة ويشدها، السحابة تمشي والدبة هي كمان تمشي وتنط وتشيل أنفها لفوق لفوق قوي، السحابة بتجري، الدبة كمان تجري وتنط وتشيل أنفها لفوق لفوق قوي، بتجري الدبة بتنط وأنفها فوق وعينيها فوق، مش شايفة على الأرض إيه. حلوين، عارفين الأرض إيه فيها؟ البير. صباح الخير صباح الخير. السحابة بتجري قوي والدبة المغرورة بتجري وراها وتنط قوي وتشيل أنفها لفوق قوي، نطت نطة ما شافتش البير، وقعت في البير. صباح الخير صباح الخير. زرزور عصفور يضحك ويقول وقع المغرور وقع المغرور. خلاص بقى بلاش نطفي النور.